كامل اللي كتشوفوا في ال office، داكشي اللي ترسم من الاول حتى الاخر، ها هو بو سفيان هو اللي تكلف لينا. الاغا غنخلي لكم ال compte ديالو هنا، اللي احتاج اي حاجة الاخوان يدخل عند بو سفيان. الدراري تبارك الله عليك، الله يحفظك، شكرا بزاف. الله يحفظك. Hello hello les amis، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اول حاجة بعدا شكرا بزاف بو ايوب على الثقة ديالكم فينا اللي خليتونا نخدموا معكم. Alors كما كتشوفوا بحال ديما اننا كنحدوا كل espace نقدروا نخدموا فيه على حساب ال salle de réunion، l'open space، ال bureau، كل حاجة شنو كنخدموا فيها. ومن بعد كنقادوا les palettes couleurs اللي نخدموا بهم، ومن بعد كنشوفوا les dessins اللي غادي نخدموا بهم. بحال هنا كتشوفوا انا خدمنا بيل جيتس وستيف جوبز لانهم كيتاسبيرو في ال domaine بزاف. وهنايا كيفاش قادينا les espaces، كيفاش قادينا les bureaux مع chaque dessin في chaque mur اللي خدمنا عليهم. ومهم هذا هو ال résultat، نتمنى تعجبكم ان شاء الله. وما تنساوش تخليو لنا ال like ديالكم، تخليو لنا les commentaires، و bien sûr الا كان عندكم اي تساؤل ولا شي حاجة مرحبا على راس والعين. ما تنساوش les commentaires، les messages، وشكرا بزاف بزاف. وما تنساوش share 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 share.